تفضل، مفتوح مفتوح. هاي شنو هاي؟ ايش تسوي حسين؟ او رجال هذا ابو الايمان. تفضل تستريح استريح. تشرب بمحرم؟ تشرب باستشهاد الامام الحسين عليه السلام؟ الناس تبكي، الناس تلطم، الناس تخدم، وانت جاي تسكر وتشرب؟ طبعا خاصة على الجمجمة 15,000، ما اريد تعكر مزاجي وتطير السكرة من راسي. روح اذا ما يعجبك اسكر وياي. صارف عليه 15,000 تشرب بمحرم حسين؟ وبمحرم تشرب؟ الامام الحسين عليه السلام استشهد من اجل استقامة الدين، واحنا بهاي افعالنا راح نمشي على نهجه؟ مع الاسف عليك يا حسين، واسمك حسين. خليني سكران، وهسه انا هسه منسم وعدي ولد امشي 240. دير بالك طسه. الطسه اذا تشوفها تضرب دقله مع الاسف. بس حقول لك شغله، بهذا فعلك ما راح تتوفق. والامام الحسين عليه السلام قال لنا مقولة شهيرة: ما خرجت لا اشرا ولا بطرا، وانما خرجت لاجل الاصلاح في امه جدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. راح اروح وخليك انت مطوف مع الاسف. حسين راح الفلوس. خير اللهم اجعله خير، خير اللهم اجعله خير. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري باللاطمة، ذخر قبري ذخر قبري. ما عندي قيمة لولا هالخدمة، وانطاني رفعة حب ابو اليمة. انا اختصر كل عمري.